السلام عليكم. اليوم غادي نتكلموا على le contrôle، ça veut dire le besoin de contrôle. باغا تعرفي كلشي، باغا تحكمي في كلشي، في اي situation، في اي décision، ديما خاشيه راسك، peut-être parce que انت خايفة ان داكشي ما يكونش هو هذاك، ما يكون en désordre، ما تكونيش contrôlée كلشي. ولكن واحد السؤال غنسولو لك، وقفي مع راسك وقولي: اجي فلانه، الا انا j'ai lâché un peu، مثلا خليت les choses يمشيو كيف ما هما، ولا j'ai délégué، ولا شنو غادي يوقع؟ Est-ce que je serai déçue؟ غتكون une déception؟ ولا غادي نكون je contrôle pas tout، ما عنديش la main على كلشي؟ انت من اين نوع؟ واش من داك النوع اللي il lâche prise و il respire un peu، ولا il contrôle tout و il vit le stress؟ هذه حياتك. صحة فطوركم. هادي.